السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب ست بسيطة وبنوتتها؟ يا رب تكونوا بألف صحة بألف سلام. صلوا على النبي وزيدوا النبي صلاة. النهارده ان شاء الله جايين نجرب ترند بس بلمسات البنوتة. طبعا انتوا شايفين البيتزا اللي منها كريب في قلب صاج كده وجميلة، احنا هنجربها بس زي ما قلت لكم بتكات ولمسات البنوتة. تعالوا بينا نشوف هنعملها ازاي. مكوناتها سهلة وبسيطة زي ما عودناكم في مطبخ ست بسيطة وبنوتتها. ما تنسوش تصلوا على النبي ويلا بينا نشوف عبارة عن ايه. حشوتنا هي اللي بتعتمد على طعم الكريباية، البيتزاية، السوري، اي حاجة قولوها. وزي ما عودناكم في مطبخ ست بسيطة الموجود يسد. انا هعمل زي ما انتم ما شايفين هنا فلفل الوان متقطع صغير، طماطمايه تكون جامده كده او طماطمتين يكونوا جماد متقطعين صغير، كوسايه مبشوره، بصل متقطع صغير، وهنا بقى شويه جبنه رومي، على سوسيس، على لانشون، حاجه كده ايه في اللخطبيطه منه. جمعت ايه كل ايه حاجات في التلاجة وقمت حطيتهم كميكس. طبعا انت ممكن تعملي ميكس جبن، تعملي ميكس خضار، بس تقدري تعملي ميكس لحمه اللي انت عايزاه. ممكن الحشوه دي كلها تعمليها بس تستغني عن شويه حاجات اللي انت عايزاه. بصوا ولا اسهل ولا ابسط من كده بالنسبه للحشو. طب بالنسبه بقى للعجينه ذات نفسها هنعملها ازاي ومكوناتها هتبقى عباره عن ايه؟ يلا بينا. بدات احط البصلايه مع شويه زيت او سمنه، اللي انتوا عايزين زيت بس او زيت وسمنه. وبدات ان انا هدبل البصلايه، وبعد كده ابدا انزل بقى بالكوسه واعمله مع البصل، وانزل بعد كده بالفلفل والطماطم، واخر حاجه هنزل بيه السوسيس والجبنه واللانشون. ويبقى دي كده الخلطه ايه جهزت. يبقى البصلايه دبلتها وبعد كده نزلت كل المكونات بعد كده واحده واحده كده الحشوه ضن. طبعا انا دبلت على النار البصل والكوسه، وهنزل بقى بعد ما طفيت من على النار بباقي الخضار بتاعنا علشان مش عايزاه يفقد طعمه ولا لونه. اللي انتوا شايفين ده الطماطم والفلفل الالوان ما حطيتهمش على النار، بل قفلت النار وبعد كده حطيتهم بقى ايه على البارد زي ما انتم ما شايفين. وفي الاخر بقى اضيف الجبنه الرومي وكمان اللانشون والسوسيس. تفتكروا الجبنه الرومي دي جبناها من بره؟ لا، الجبنه الرومي دي احنا عملناها في مطبخ ست بسيطه وبنوتتها. لو تفتكروا ارجعوا شوفوا الفيديو، زي اللي بره يمكن احلى واجمل. وعملناها ايه بتقريبا جبنه، وكانت جبنه قريش، وكانت احلى واجمل من اللي بره. لازم تخشوا تشوفوا الفيديو. العجينه بتاعتنا بقى بتقول ايه بمنتهى بقى البساطه والجمال والحلاوه. اولا عندي كوبايتين من الدقيق، وعندي بيضايه، وعندي كيس بيكنج باودر، وعندي ملح المتبهر اللي ست برضو بسيطة عملته. احنا ما بنجيبش حاجة من بره، كله اكتفاء ذاتي كده من عندنا. وعندي فلفل اسود لا اكتر ولا اقل. عايزة تبهري الدقيق يعني تحطي ملح عادي وتبهري بقى البهارات اللي انت عايزاها، زي بابريكا، زي شوية توم بودرة وبصل بودرة اللي انت عايزاه. بس انا عشان الملح المتبهر فيه كل التوابل فانا هستغنى عن اي حاجه، بس هحط الفلفل الاسود علشان البيضايه. يبقى دقيق وبيض وبيكنج باودر وملح وفلفل اسود. حطيت مكونات العجينه اللي انتوا شفتوها. عملت ايه بقى؟ حطيت ميه، وخلي بالكم تخلوها ايه مش عجينه متماسكه كده تقدروا تشكلوها، لا خلوها عجينه ميميه كده، يعني تكون فيها سيوله تكون عاليه شويه. يعني احط قد ايه؟ انتوا حطيتي كوبايتين من الدقيق، حط عليهم كوبايه ونص ميه. لقيتيها ما تتكش السيوله اللي هي سايله كده، حطي كمان نص كوبايه، وهكذا يعني لغايه ما تلاقيها بالقوام ده. بصوا كده زي ما انتوا ما شايفين. يعني انتوا اذا ينزلوا الاول بكوبايتين ونص ميه من نفس الكوبايه اللي انتوا عايرتوا بيها الدقيق، وبعد كده تشوفوا بقى اديتكم نفس القوام ده خلاص، ما اديتكمش حطوا كمان نص كوبايه التانية في قلب العجينه وتدوبيها كده مع ايه العجينه السايله زي ما انتوا ما شايفين كده. زي ما انتوا ما شايفين او في صاجه تقوموا عاملين ايه بقى؟
دهنينها زيت كويس جدا وتقوموا صابين الخليط. المنظر الجميل، الالوان تفرح، حاجه في منتهى الجمال والحلاوه. عايزين تحطوا بقى رشه جبنه موتزاريلا مش هتقول لا. انا عملت ايه، فتحت الفرن لمده ربع ساعه، هسيبها الاول 10 دقايق تسخن، وبعد كده ادخل الحلوه الجميله بتاعتنا دي لمده ربع ساعه، وبعد كده اشوف الجمال والحلاوه. انا لسه مطلعاها من الفرن يعني لسه موحوحه كده، الالوان حلوه تفتح النفس كده، ريحتها في منتهى الروعه، طعمها بقى يا ريت بقى يبقى شكلها الجميل ده. لسه بقى هنحدد. هي بالرفع ده ليه بقى؟ عشان بيعملوها كده كده، بيبرموها برمه وبيحطوها بقى ويغمسوها وياكلوها. تعالوا بقى ندوق. والله تجربتي فيها حلوه جميله، طعمها حلو، سهله وخفيفه، يعني وقت زهق اعمليها تتعشي بيها عشوه حلوه، جنب شويه بطاطس، جنب شويه كاتشب، جنب شويه توميه، مايونيز، تاكلها كده هي اصلا حلوه من غير اي حاجه. متنسيش بقى تحط اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، متنسيش تقولي كل حبايبك قربك على مطبخ ست بسيطه وبنوتتها. فوتتك بألف عافيه وصحه وسلام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.